مثل ما قريت بالعنوان اللي كنا خايفين منه صار جد. يعني هذول جماعة بني الوان هذول زهقونا، كل يوم انهم طالعين من خزق، مرة تلاقيهم على تيك توك، مرة تلاقيهم على انستغرام، مرة تلاقيهم على اليوتيوب، صاروا ساعات يطلعوا على التلفزيونات، صار يطلعوا قنوات اليوتيوب يسووا معاهم لقاء. انت ليش بدك تسوي لقاء مع واحد؟ ليش تسوي مع واحد زي هيك؟ هلا انا بحس انه الله خلقني بالجسم الغلط. كيف كيف غلط؟ كيف بالجسم الغلط؟ انا هسه بقدر اقول عن حالي انا كيبورد، انا كيبورد، انا كيبورد خلاص، انا كيبورد، انا ماوس، انا ماوس خلاص. لا ذاك تقولوا لي والله انا شاب بس بحس حالي بنت مرات مشان هيك. بس كنت صغير كنت بحب احط مكياج وبحب احط حلق وبحب احط. بس كنت صغير كنت نفسي اطلع سراق، كنت بدي اسرق اي سياره اشوفها، كنت ماخذ تومي اللي بشخصيه فاي سيتي قدوة، كنت بدي أصير حرامي زيه، وجاي تحكي لي وأنا كنت أريد أن أصبح فتاة منذ صغري وعندما كبرت أصبحت فتاة. انظر إلي أنا فتاة. مش فتاة، أنت مش فتاة. لن تصبح فتاة ولن تصبحي رجلا. لن يزبط هذا معنا، لن يزبط. أتحاول أن تضحك علينا أم على نفسك؟ من زمان كان نفسي أكون إيد إكس بوكس مشان الناس يلعبوا فيها. ففيديو اليوم جبنا لكم اكثر شخصيتين غريبات اطوار حطوهم برنامج واحد وقالوا لهم طبعا هم اثنين اخوان، هم بنت وشاب، اثنين اخوان. بس شو صارت البنت بدها تصير ولد والولد يصير بنت، مش عارف كيف. حاولوا انهم يقلبوا الادوار يعني هم بدي يسووا هيك هسه هاي البنت ودها تصير ولد وهذا الولد يصير بنت. شو يصير؟ بدي يشقلبوا زي هيك، تشقلب ادوار. تمام، تشقلب الادوار. هذا ضلكوا زي ما انتم خلص. ليش العجقه كلياتها مش فاهمكم؟ ضلكوا زي ما انتم. نفسي اكون بنت، نفسي اريد ان اصبح جداحه، نفسي اكون جداحه، نفسي. أنا صافينازا دراك كوين دراكولا انت مش دراك كوين. ومعي أختي. شو اللي لابسه هذا؟ دقيقه شو؟ ليش هيك؟ ليش لابس جسم يعني حتى انها مش ظابطه معك الابر. ما جاوبت معك الابر يعني اللي تاخذوها غد. ما جاوبت معك الابر قلت لا انا اروح البس اشي بلاستيك مشان ابين اني انثى. مش ظابطه معك حتى يعني حتى بالحرام والغلط هذا كله مش ظابطه معك. مش فاهم كيف. اول مره اشوف واحد الحرام ما يزبط معه. شو بتعني لك هي الصورة؟ الطفولة السعيدة قبل ما يكون عنا، يعني لما كنا أطفال الطفوله السعيده قبل ما اصير غريب وقرر اني اتحول لبنت. شو بدها تكون تعني له الصوره؟ بعدين شو بدها تعني لك؟ انت بعدك بالعربايه شو بدها تعني لك؟ انت مش بتذكر منها اشي. كيف يعني شو تعني لي؟ يعني ممكن بتذكر منها مقتطفات، بس هو هذا بالعربيه شو بده يتذكر منها؟ مستحيل يتذكر منها اي شيء. قال شو بتعني لك هذه الصوره؟ تهديني السلام والحب والرقه شو مالك؟ شو متذكر منها؟ شو متذكر منها؟ في إلنا صورة ونحن صغار، أنت لابس طقم وأنا ملبسيني فستان عرس وحاطين لي هاي، تذكر هذيك يا تذكر بها. هسه هذا مذيع، هذا مذيع. هذا المفروض انه ايش يناقشهم بخصوص الاشياء اللي عندهم، الاشياء الغريبه هاي اللي يسووها. بس لا، بما انهم الاثنين او ملونين، بما انهم الاثنين ملونين ما راح يناقشهم، راح يكتفي بالسماع. بس لو جبنا واحد بني ادم او شيخ راح يقعد يناقشه ويقعد يغلطه ويجيب له مواضيع من تحت الارض بس هان يسمع. هذول الناس مظالم، هذول ناس مظلومين، هذول ناس غريبة. هذول مش فاهم. مش يعني شوف يعني كثير غلط يعني مش ظابط عليك اشي. يعني شوف لابس البدلة هاي، البدلة البلاستيكية هاي، كمية العرق راح تنزل منك هسه مش طبيعية. ولونين وهان 400 لون. وهذا مفكر حاله شو اللي مسويته انت بوجهك ولابس عضلات. يعني تقولوا ست انه احنا لازم نكون احنا منتمين للمجتمع. لا مستحيل. لا مش من المجتمع انتوا. لا سما كان في صفينة، كان ما كنا صغيرة، مكتشفين صافينازا. صفينة صغيرة. المذيع مبسوط كثير مبسوط المذيع. مش فاهم ليش هو مبسوط هيك كثير لهالدرجة. انا مش فاهم يعني. والله لو جبت لك رجل دين لا انت لكن ايش صرت هيك قاعد. شو قصدك انه حرام المرأة تشلح الحجاب؟ هيك راح يكون. اعرفهم اقسم بالله اعرفهم هذول برامج انا اعرفها 100% هاي دارسها. دائما اشوفهم هذول بس يطلع مع شيخ يبلش هيك وده يطلع له مواضيع من تحت الارض. انه كيف يعني كيف الزنا حرام؟ الزنا مش حرام. الزنا هاي حرية شخصية. طيب يا حلال يجيب لك امراض يجيب لك. ماذا لو استخدمنا الامور الطبية لن يكون هناك امراض. هل يبقى هذا ليس حراما ويصبح حراما؟ هيك مواضيعهم. اما عند هذول شو انت اثنين متحولين. انت ولد وصرت بنت وانت بنت صرتي ولد. والله
شو بتحكي لوفاء يلي بهي الصورة؟ بزعل عليها يمكن. تزعل عليها ليش؟ هي المفروض تزعل عليكي. ليش تزعل عليها؟ تزعل عليها، بزعل عليها لانها ما اكتشفت انها ولد من البدايه، كانت مفكره حالها بنت بس اكتشفت انها ولد. انتوا جد يعني انتوا اخوان وجايبين لهم برنامج عشان يتعرفوا على بعض اكثر؟ يعني انتوا اخوان ومش عارفين بعض؟ شخص صح بس ما عم تقدر وما بتعرف، يعني ما بتعرف شو عم يصير معاها، ما بتعرف شو. كانت ضايعة. كانت ضايعة. نفسي افهم موضوع منطقهم هذول، منطقهم انه قال والله انا انخلقت بعمر ال5 سنوات كان في الي ميول للرجال، كان في الي ميول للرجال. ولك انت بعمر ال5 سنوات ما كنت تعرف تحكي كلمتين على بعض. بعمر ال5 سنوات ما كنت تعرف تكتب. بعمر ال5 سنوات لسه لسانك مش مكتمل، ما كنت تذوق الاكل بشكل كويس. شو اللي كنت تحس ببصر؟ شو كنت احس وكنت ابصر؟ شو بيش تحس؟ طويل انه نعرف الكوميونتي تبعنا. يا بهديك الفترة ايوه بدنا نعرف الكوميونتي تبعنا. شو يعني كوميونتي؟ كوميونتي يعني مجتمع صح؟ والله ما بعرف، انا حمار كثير بالانجليزي. بس تعرف الكمبيوتر تبعكو؟ ليش ما تعرفوه؟ ليش ما بتعرفوه؟ كيف يعني؟ هسه انا فرضا قررت اليوم اصير كفر، تمام؟ انا اليوم قررت اصير كفر، انا كفر يا اخوان، انا كفر. فانا بطلع الشارع وبطلع على العمل وعلى المناطق هاي والمولات وادور على ناس تحس حالها كفر زيي. يعني اروح عند شاب هيك اقول له مرحبا كيفك؟ انت كفر؟ راح يناولني بوكس، راح يمزعني. شو كفر؟ كيف كفر؟ شو الطريقه يعني؟ هو يقول لك يعني كيف انا كفر؟ يا زلمه انا بني ادم قدامك، كيف صرت كفر؟ هيك راح يقول لك. طبعا بعد ما يناولك البوكس ويضربك شلوت وينزلك من الطابق السابع من المول. بس ايه كانت فترة صعبة عن جد. شو اللي كان صعب لك؟ كان صعب لإلي انه انا عم حس باكتئاب. كان يحس بالاكتئاب بعمر ال5 سنوات، على اساس انه بعمر ال5 سنوات وال10 سنوات وال15 سنة. انت داري شو يعني اكتئاب؟ على اساس انه في مرحلة اكتئاب بالعمر ها من بين 1 سنة لعمر 15 سنة او لحد عمر 17 سنة. ما في اكتئاب يا حجي، ما في اكتئاب. يعني ما حتى على ايامها على ايامكم ما كان الاكتئاب ترند. مشان تقول لي انه والله كنا نحس لا كنت انا بحس بالاكتئاب لاني انا كنت افكر حالي كفر. انا كنت كفر، كنت كفر بس ما لن تزبطوا معي، لن اصبح كفرا ابدا. وما لقيت ناس كفرات زيي، ما لقيت كفرات، كلياتهم كفرات القديم هذا اللي يسكر اللي كان يجي على سامسونج دوس، وانا بدي كفرات السيليكون الجديدة اللي زي هيك. انا ستيل عم بضغط حالي اني انا لازم اعمل، لازم انجز، لازم كون قد التوقعات اللي عم تنحط لي، ان كانوا من المجتمع، من العائله، من كل شيء، انه انا لازم اكون صح. اي توقعات؟ شو التوقعات اللي كانوا يحطوها حولك بس عرفوا انه انت حابب تكون كفر؟ شو التوقعات اللي حطوها؟ اوه والله ممكن انه يصير دكتور، ممكن انه يصير مهندس. شو اللي كانوا متوقعينه منك يعني؟ بس عرفوا انه شو الاشي اللي ممكن هيك فظيع ولازم اكون قد التوقعات، قد التوقعات انك تصير كفر عن جد يعني. والله الناس كلياتهم حطوا امالهم فيا مشان اصير كفر محترف. انا كفر اصلي، بركب على جميع انواع التليفونات، كانوا كل الناس معتمدين علي. وكثير في وطننا العربي ناس كثير بدهم يصيروا كفرات بس مش قادرين بسبب المجتمع دائما حجتهم بالمجتمع. دائما هذول الناس هذول يطلعوا برا حجتهم بالمجتمع. المجتمع العربي طب كون زي المجتمع وبس يعني. ليش بدك تبين انك الحبة الخربانة بالمجتمع؟ ليش بدك تكون الحبة الخربانة؟ الحبة زي حبة البندورة اللي موجودة بالبوكس هاي تكون معفنة، ليش بدك تكون زيها؟ يعني هم اثنين ذكر وانثى، ليش انت ودك تصير بالنص؟ ليش بدك تكون خيار ثالث؟ طب يعني هسه انت عندي حساسية من الكفرات. هسه انتوا جيتوا بالنص، انتوا الجماعة بالنص، هل ممكن انه يجي ذكر ويتجوزكوا او تيجي انثى وتتجوزكوا؟ فانتوا بطبيعة الحال انتوا اللي بالنص وتتجوزوا بعض. طب هسه من بس تتجوزوا انتوا بعض، الجماعة اللي بالنص، انتوا هذول الجماعة اللي بالنص، شو ممكن انه البشرية تستفيد منكم؟ تمام؟ شو ممكن؟ اعطيني اشي واحد ممكن انه البشرية تستفيد منكم. يعني شو لازمتكم بالحياة؟ هسه احنا موجودين كذكر وانثى، نتجاوز، نجيب اولاد يصيروا دكاترة، علماء، يفيدوا البشر، يفيدوا الناس الثانية. ممكن انه يطلع يعني شوف لو انه بسط لك اياها، ممكن انه يطلع الطفل اللي انا خلفته سايق تاكسي، تمام؟ ويجي سايق التاكسي هذا هو يلف بالشوارع، انت وقفته وركبت معاه، هي يساعدك، حلل لك معضلة لانك انت بدك تروح على الدار بسرعة. هي ها شوف كيف،
شوف ابسط اشي، ما قلت لك لا دكتور ولا عالم ولا عالم فلك ولا عالم ذرة. شوف لو كثير بسيطة، ممكن تقرر انه يصير يفتح محل فلافل، ها بسيطة. بس انت شو ممكن انك تسوي؟ شو ممكن انك تسوي؟ شو الاشياء اللي ممكن تسويها انت بوضعيتك هاي؟ انتوا الاثنين شو الاشياء ممكن تسويها غير انك تغث الشعب يعني، غير انه منظركم وصلنا نهاية الفيديو. يلا سلام.